السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا على قناة تعلم اللغة الفرنسية. في الدرس السابق تكلمنا على لي مود ديال الافعال ديال اللغة الفرنسية. من الدرس اللي قبل منه تكلمنا على لي جروب، يعني بريمي جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب. في الدرس هذا غادي نتكلمو على لي طون ديال الافعال ولا الازمنة ديال الافعال. عندنا جوج ديال الانواع، لي طون سامبل ولي طون كومبوزي، وحاولوا تنقلوا على هاد جوج الانواع باش تسهل عليكم الكونجيكيزو، لاننا في الدرس القادم غادي نبداو في تصريف الفعل الاول يعني كنموذج اللي هو افواغ، وغادي نمشيو في تصريف الافعال ديال لي جروب، يعني ناخذ نموذج من كل جروب باش تستطيعوا تشدوا الكونجيكيزو في 5 الفيديوهات او 6 القادمين ان شاء الله. عندنا لي طون سامبل كما قلنا، اولا الازمنه البسيطه اللي هما البريزون اولا الحاضر، الفيتير اللي هو المستقبل، والامبارفي والباسي سامبل اللي هما ازمنه ديال الماضي. هادو هما 4 ديال الازمنه البسيطه. فوتو نشوفو لي طون كومبوزي اولا الازمنه المركبه. لماذا سمينا ازمنه مركبه اولا كومبوزي؟ لانها ازمنه كتركب لنا من جوج الافعال، يعني لوكسيليير زائد الفيرب اللي عندنا به الغرض مصرف في البارتيسيب باسي. عندنا هاد 4 لي طون كومبوزي اللي هما الباسي كومبوزي، الفيتير اونتيريور، البيسكو بارفي اي لو باسي اونتيريور. هادو هما 4 ديال لي طون كومبوزي. وعقلوا معايا مزيان على هاد لي طون كومبوزي باش غادي يسهل عليكم تبداو تحفظوا غير الافعال البسيطه، هادو غادي يجيكم ساهلين. وهاد الافعال المركبه كما قلنا كيكون فيها الاتر او لا افوار اللي هما افعال مساعده او لا دي زوكسيليير، زائد لو بارتيسيب باسي دي فيرب كونجيغي. كما قلت في الدرس السابق، يعني حتى البارتيسيب باسي ديال الافعال خصهم يتراجعوا ديال كل جروب، يعني البارتيسيب باسي باش كينتهي. هذا هو طون كومبوزي، يعني auxiliaire زائد participe passé des verbes conjugués. Les temps composés expriment soit l'aspect inaccompli et inachevé des faits, soit l'antériorité par rapport au temps simple correspondant. يعني هاد لي طون كومبوزي شنو الدور ديالها؟ كدير لنا واحد الفي، يعني ما كتاملش، يعني واحد الفعل ما كتاملش، ماشي بحال لي طون سامبل، او لا كتكون في علاقة ديالها مع واحد طون سامبل كتكون سابقة في الزمن. يعني ملي كيكون هو طون كومبوزي و طون سامبل، هنا كنعرفو بان طون كومبوزي عنده واحد الفعل سابق عجا موراه الفعل ديال طون سامبل اولا الزمن البسيط. يعني هادو هما الادوار ديال لي طون كومبوزي اولا الوظيفة ديالهم. يعني كما لاحظنا التعريف الشكلي والمضاميني ديال الازمنه المركبه وكذلك ديال لي طون سامبل. غنشوفو اكثر التوضيح ديال لي طون كومبوزي. نبداو الباسي كومبوزي est formé de l'auxiliaire avoir ou être au présent suivi des participes passés des verbes conjugués. يعني الباسي كومبوزي يعني واحد البساطه كيتشكل لنا من لوكسيليير افوار او لا اتر، يعني على حساب الفيرب سواء كان داكسيون او لا ديتا وما الى غير ذلك. في البريزون عقلوا مزيان العلاقه الباسي كومبوزي كتكون مع البريزون، يعني لوكسيليير اتر او لا افوار في البريزون زائد البارتيسيب باسي ديال الفيرب كونجيغي. هادو هما الباسي كومبوزي. على سبيل المثال جي مونجي، انا اكلت. داك جي مونجي عندنا لو فيرب افوار اللي هو اي جي في البريزون زائد مونجي بو اكسون على فان اللي هي البارتيسيب باسي ديال الفيرب كونجيغي اللي هو مونجي بو ار. يعني جي مونجي هذا باسي كومبوزي، يعني تركب لنا من الافوار زائد البارتيسيب باسي ديال الفيرب كونجيغي اللي هو مونجي. يعني اي فعل
في الباسي كومبوزي غادي يمشي لنا بهاد الطريقة هادي، وعقلوا العلاقة ديال الباسي كومبوزي مع البريزون. Le futur antérieur est formé de l'auxiliaire avoir ou être au futur simple suivi du participe passé des verbes conjugués. هنا الفيتير antérieur شنو هو؟ هو عاوتاني الفيرب avoir ou être مصرف لنا في الفيتير سامبل متبوع بالبارتيسيب باسي اولا اسم المفعول ديال الفيرب كونجيغي، يعني الفيرب اللي عندنا به الغرض. يعني الفيتير اونتيريور عاوتاني عنده علاقة بالفيتير سامبل. عقلوا على هاد العلاقات، باسي كومبوزي مع البريزون، فيتير اونتيريور، فيتير سامبل، deux autres plus que parfait est formé de l'auxiliaire avoir ou être à l'imparfait suivi du participe passé du verbe conjugué. كذلك البليس كو بارفي هو زمن مركب من الافوار او لا اتر ديال في لامبارفي. يعني افوار و اتر مصرفين في لامبارفي، يعني كنصرفو غير لوكسيليير، يعني في لي فيرب كومبوزي كنصرفو غير لوكسيليير، وكنزيدو عليه البارتيسيب باسي ديال الفيرب كونجيغي، سواء كما قلنا في المثال الاول مونجي او لا اي فيرب. في الدوزيام جروب او التروازيام كيكون في بارتيسيب باسي، وقبل منه كيكون افوار ولا اتر في لامبارفي الا كان بليسكو بارفي، في الفيتير سامبل الا كان فيتير اونتيريور، في البريزو الا كان باسي كومبوزي، وفي باسي سامبل كيما غادي نشوفو الا كان باسي اونتيريور. يعني هادو هما 4 ديال الحالات ديال لي فيرب كومبوزي. يعني بكل بساطة يعني هادشي غادي ينفعنا في الدروس القادمة. نكونجيغيو كل جروب غادي ناخدو منو نموذج باش غادي تستطيعوا انكم تضبطوا الكونجيغيزو، يعني بلا ما نحفظوا حنا لي فيرب كاملين الكونجيغيزو ديالهم، نشدو كل جروب ونديرو له الكونجيغيزو كامله ديالو في نموذج واحد، في فيرب واحد. على سبيل المثال نقولوا حنايا مارشي كيتايب او ار، يعني هو في بروميي جروب نشدو غادي نديرو له التصريف كامل، يعني بريزون لي طون كاملين ولي مود كاملين. نتوما هذاك غادي تشدوه في يعني كنموذج، واي فعل كينتهي او ار غتصرفوه بنفس الطريقه، ولذلك غادي يجيكم واحد البساطه. في الدرس اللي موراه كذلك غادي نشوفوا واحد فيرب دوزيام جروب نديرو له نفس ناخدو كنموذج وبنفس الطريقه. يعني حنا غادي نشدو جروب كامل فيديو واحد، يعني 3 جروب، يعني غادي يعني واحد 5 ديال لي فيديو غادي نضبطو فيهم الكونجيغيزون ان شاء الله. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. باش ما نطولش عليكم، الدرس القادم غادي نبداو بلي زوكسيليير افوار و اتر. غادي نتكلموا في الاول على افوار، علاش بدينا بهم، لانهم كنحتاجوهم كما قلنا في لي طون كومبوزي. غادي نضبطوهم في الاول وندوزو داك الساعه لي جروب. وما بقى لي الا نودعكم على امل اللقاء بكم في الدرس القادم، وما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي يستافد. واللي مازال ما تابوناش يدير ابوني ويدق الجرس باش يوصلوا الفيديوهات الجدادين. ومع السلامه.